السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا متابعينا، أهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد. اليوم أصدقائي غنقدم لكم تطبيق من أحسن التطبيقات العربية. فالتطبيق فراه تم التحديث ديالو، فللأسف النسخة القديمة فراها توقفت على أغلب الأجهزة، فإلا عندك النسخة القديمة من الأحسن تحيدها وتنزل النسخة الجديدة. فالتطبيق فراه كيحتوي على قنوات البث المباشر، كذلك أفلام ومسلسلات والأنمي. التطبيق فراه هو يعتبر كما قلت لكم رقم واحد عربيا. فهاد التطبيق تقدر تشغلو لجميع أجهزة التلفاز حاملة إلى نسخة الأندرويد، نسخة جوجل تي في، أجهزة تي في بوكس، وأجهزة ديال ستيك فاير. أصدقائي رجعنا لكم. فأول شيء فغتمشي للبلاي ستور تقوم بتنزيل تطبيق داونلودر. هاد التطبيق عبارة عن متصفح، وكذلك نحتاجو في أكواد اللي كيعطينا اختصارات ديال المواقع اللي كنقدروا ننزلوا منهم التطبيقات الخارجية. طريقة تنزيل هاد التطبيق هذا غنخلي لك فيديو في صندوق الوصف في علامة ال i على جميع الشاشات ديال اندرويد او الشاشات الحاملة الى نسخة جوجل تي في. من بعد ما نقوموا بالتنزيل ديالو غندخلوا لتماكين، فغنجيو هنا المكان ال home ونجيو لهنايا ونطلعوا لهذا المستطيل هدايا ونكتبوا هذا الكود هذا اللي هو 2152590. نولي نعاود لكم الكود 2152590. من بعد ما نكتبوا هذا الكود هذا نهبطوا بالزر ديال الهبوط، غيجينا لهنا فين ولاتنا هذه بالصفر مكتوبة go، نضغطوا على الزر ديال OK، فغيحولنا الى الموقع الرسمي اللي غنزلوا منه التطبيق ديالنا. من بعد خوتي غنهبطوا حتى نلقاو هاد جوج مستطيلات، غنختاروا حنا المستطيل الاول اللي باللون الاسود ونضغطوا على الزر ديال OK. فهاد النسخة السوداء كما قلت لكم فما تحتاج فيها المشغل. من بعد خوتي غنلقاو هاد المستطيل الازرق نضغطوا عليه في الوسط ديالو وغيبدا يتحمل معنا التطبيق ديالنا. كما شاهدتوا هي ظهرت معنا البيانات ديال التطبيق. التطبيق ما فيهش بزاف، فقط 10 ميغا كما كتشاهدوا. من بعد نتبعوا الاجراءات اللي كنديروا دائما، نضغطوا على زر الهبوط، نجيو هنا نديروا له installer، كتلقى annuler et installer، وننتظر قليلا. كما شاهدتوا ها هو التطبيق تنزل معنا على الشاشة. نضغطوا على زر الهبوط نديروا OK. من بعد نجيو نديروا delete، نزيدو نديروا delete، كنمحيو جميع البيانات ديال التطبيق اللي كنحملوهم باش ما تعمرناش الشاشة ديالنا، stockage ديالنا او التي في بوكس ديالنا. كما شاهدتوا طريقه جد سهلة باش نزلنا التطبيق. فغتدخل بلاص les applications غتلقى تما كاين التطبيق ديالك ديال اليوم، التطبيق الاسود. اصدقائي وصلنا للنهاية ديال الفيديو ديالنا، تدير معاك like، partage، الا ما كنتش شارك فشارك وفعل زر الجرس باش دائما توصل بالجديد. كان معكم خوكم رضوان، تهلاو في راسكم وانتظرونا في فيديو جديد.